السلام عليكم. الرز البسمتي نستخدمه في كثير من أكلاتنا اليومية، بس في ناس ما يعرفوا يستخدموه، يا أما لسه مبتدئات أو يكونوا internationals زي صديقاتي، فما يعرفوا كيف يطبخوا الرز البسمتي، يا أما يعجن معاهم أو يكون حب ناشف لسه. فهذه الوصفة لكل وحدة مبتدئة أو عاشقة للرز البسمتي. أهم شيء إنك تستخدمي نفس الكوب في القياس. أنا أحب أستخدم الأكواب المعيارية في قياس المواد الجافة. استخدمت هنا 2.5 كوب من الرز البسمتي، فيه نسبة نشا طبعا، فلازم ينغسل من 3 إلى 5 مرات. إذا كان لسه مش صافي زي الصورة هذه معناتها لسه لازم ينغسل بعد مرة أو مرتين إلين ما يصير الماء جدا خفيف see through، تشوفي حبة الرز منه. هنا تحطي مع ملعقة صغيرة ملح علشان ما تتكسر معاكي حبة الرز وهي منقوعة في الماء. ويفضل إنه الماء يكون lukewarm يعني دافي مو بحرارة الغرفة، وتنقعيه على الأقل نص ساعة. بعد ما تصفيه كويس من الماء، ولا تصفيه إلا لما تكوني خلاص أنتي جاهزة إنك تطبخيه، على طول سخني زيت نباتي أو زيت زيتون مع زبدة، أو في ناس يحبوا يستخدموا الغي اللي هو السمن، وتحط الرز على نار ميديوم هاي علشان يتبخر باقي الماء اللي فيه. وثانيا إنه يختلط مع كل المواد الدهنية اللي حطتيها كذا coats it، يعني تغطي كل حبة الرز فتخليه يطلع مفلفل في الأخير. وكمية الماء هنا تعتمد على نوعية الرز اللي انت تستخدميه، لأنه كل شركة تختلف عن الثانية. So the rule of thumb، القانون اللي هو كل كوب رز بسمتي تحطي معاه 1.5 كوب ماء إلى 2 كوب. تضيفي الملح بعد ما تضيفي السوائل سواء ماء أو كمان chicken broth إذا حبيتي، ونخلي الماء يغلي. علشان تتأكدي إنه أنت حطيتي الكمية المناسبة من الماء قيسيها بطرف إصبعك، هذا معناتها 1 inch. That's perfect إن شاء الله. لازم يغطي الرز الماء 1 inch. أول ما يغلي على طول تغطيها عشان تكتمي الحرارة، وتنزلي الحرارة إلى simmer أوطى حاجة عندك. بعد مرور 25 دقيقة ممكن تشيكي عليه، وفي الحالة هذه حتشوفي الجمال وكيف ما شاء الله تبارك الله كل حبة رز لوحدها. يعني هذا معناته مفلفل، معناته مو معجن ولا هو بقاسي، وتسويه بأي نكهة أنت تحبيها. اليوم سويته بنكهة هندية لأني طبخت معاه butter chicken وgarlic naan bread، وهذا راح أترك لكم إياه في صندوق الوصف. لكن كمان ممكن تسويه بنكهة Asian آسيوية زي حليب جوز الهند واللايم. أتمنى اللي مشترك يشترك معي اليوم، وإن شاء الله أكون أفدتكم حتى لو بشيء بسيط. أشوفكم على خير في فيديو جديد. استودعتكم الله.